السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم زميلكم أحمد عاصم الأنصاري، فرقة رابعة علاج طبيعي بنها. إن شاء الله هكون معاكم النهاردة في شرح السكشن العاشر، بيتكلم عن البريس ساوند والبلمونري فانكشن تيست. إن شاء الله السكشن سهل وبسيط وقصير، يعني مش هناخد وقت فيه كتير، وإن شاء الله تفهموا على طول. نبدأ أول حاجة. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما ننساش نجدد نيتنا في طلب العلم كعبادة، وربنا إن شاء الله يكتب لنا الأجر ويسهل علينا الدنيا ويعيننا. بسم الله. هنتكلم عن ايه النهارده؟ قلنا هنتكلم عن البريس ساوند، هنتكلم عن النورمال بتاعها، وهنتكلم عن البلمونري فانكشن تيست. هو ليه نوعين، ستاتيك ودايناميك، هنتكلم عليهم ونفهمهم بالراحه. طيب اول حاجه البريس ساوند. ايه هو اصلا البريس ساوند؟ هو ده الصوت اللي بيحصل لما انا باخد نفس والهواء يدخل جوه عندي في الايرويز، بيحصل صوت. هو ده البريس ساوند. قال لك noises produced by structure of the lung during breathing. لما انا باخد النفس، الصوت اللي بيطلع بسبب ان الهواء بيمشي جوه الرئه بتاعتي. طيب انا بسمعه بايه؟ بالسماعه اللي هي اسمها الاستيثوسكوب، دي اللي هي السماعه الطبيه، ده المسمى بتاعها. طيب بتتكون من ايه؟ بتتكون من اير بيس اللي هي بتبقى في ودن الدكتور، وبتتكون من شيست بيس اللي هي الحته الحديده اللي انا بحطها على ايه، على صدر المريض عشان اسمع. بتبقى ليها وجهين، وجه اسمه الدايفرام ده العريض شويه، والوجه التاني بيبقى صغير بيبقى اسمه الكون، وفي رابر باند. طيب انا بستعملها في ايه؟ بستعملها عشان اسمع البريس ساوند طبعا، والهارت ساوند، والانتستينال ساوند، وبستعملها في الميجرمنت اوف ارتيريال بلاد بريشر. تمام، اللي هي ايه بستعملها في قياس ضغط الدم يعني. طيب ايه بقى النورمال ساوند بتاعت البريس اصلا؟ ايه اللي انا هسمعه في النورمال؟ انا بسمع عندي صوتين، عندي البرونكيال وعندي الفيزيكولار. طيب البرونكيال ده بسمعه امتى؟ بسمعه لما الهواء يبقى داخل في الايرويز العريضه الكبيره، في الخراطيم الكبيره كده في الرئه، زي ايه؟ زي التراكيه دي حاجه كبيره، ماسوره كبيره كده، فلما الهواء يبقى داخل بسمع صوت اسمه برونكيال بريس ساوند. تمام. طب الفيزيكولار بسمعه امتى؟ بسمعه بقى في كل الاماكن الباقيه. طيب بس انا عندي اماكن كده بسمع فيها كل صوت اعلى او اوضح. ايه طيب الاماكن دي؟ قال لك البرونكيال ده عشان اسمعه بوضوح قوي بسمعه فين؟ بسمعه في الميد لاين اوف ذا باك اوف ذا نيك. طب ليه مش انتيريور؟ عشان انتيريور عندي الثيرويد جلاند. طيب الفيزيكولار بقى بسمعه فين؟ بسمعه احسن حاجه في الانفراسكابولار، تحت الاسكابولا كده، وبسمعه في الاكزيلاري ريجن. بس ده مش معناه ان انا بسمعوش في باقي الاماكن. تمام، بس دي ايه، قلنا ده احسن مكان بيتسمع فيه. طيب نخش بقى على الجزء المهم اللي هو ايه، البلمونري فانكشن تيست. ايه هو البلمونري فانكشن تيست وايه انواعه وبنستعمله في ايه؟ هنفهم دلوقتي كده ان شاء الله وناخد الدنيا ببساطه. طيب البلمونري فانكشن تيست ليه نوعين، static ودايناميك. الستاتيك ده ملهوش علاقة بالوقت، الدايناميك بيبقى محدد بمدة زمنية معينة، وهنفهم دلوقتي برضو قدام. طيب انا بستعمل اصلا الموضوع ده ايه يعني ايه بالمونري فانكشن تيست دي وبستعملها ليه اصلا؟ قال لك used to diagnose and differentiate between obstructive and restrictive lung disease. طب يعني ايه اصلا obstructive restrictive lung disease دي؟ ده احنا اول مرة نسمع عن الموضوع ده، يعني ايه؟ طيب الامراض بتاعه الرئه هي بتتقسم تحت اتنين كاتيجوري كده كبار، اوبستراكتيف وريستريكتيف. كل واحده فيهم تحتها كده ايه، لستة امراض. طب يعني ايه اصلا الاوبستراكتيف لانج ديزيز دي؟ يعني حاجه بتعمل لي اوبستراكشن للاير واي، حاجه بتضيق لي مجرى التنفس. مرض بيسبب لي ان ايه، مجرى التنفس بقى ضيق، فحبست لي الهواء جوه، فانا عندي مشكله، انا مش قادر اطلع الهواء اللي جوه الرئه. فانا عندي مشكله فين؟ في الاكسبيريشن. انا عندي مشكله في الاكسبيريشن مينلي. تمام، ان انا عندي حاجه ضيقت لي مجرى التنفس، فحبست لي الهواء جوه الرئه عندي، عملت لي اوبستراكشن، فاسمها اوبستراكتيف لانج ديزيز. طيب الريستريكتيف بقى؟ الريستريكتيف العكس. الريستريكتيف حاجه اصلا قللت لي حجم الاكسبانشن بتاع الرئه، انا مش عارف اخد نفس زي قبل كده. يعني قبل كده انا كنت باخد نفس، دلوقتي بسبب المرض النفس بقى اضعف من كده، فانا عندي مشكله في الانهيليشن. ان انا مش عارف اخد نفس اصلا كويس. تمام. طيب احنا بنعمل الموضوع ده ازاي بقى؟ البلمونري فانكشن تيست دي بنقيسها ازاي، او هي عباره عن ايه؟ هنعرف عباره عن ايه قدام، بس خلينا نعرف بنقيسها بايه. بنقيسها بحاجه اسمها السبايروميتر، والموضوع ده مهم والصور دي مهمه، لان الدكتوره ممكن تجيبها لكم وتقول لكم ايه اسم الجهاز ده، وهتجيبها لكم، فتعرفوا ان اسمه سبايروميتر. ده الجهاز اللي بيقيس عندي الحاجات بتاعه الرئه، اللي هو بنستعمله في البلمونري فانكشن تيست. تمام. طيب اللي على اليمين قدامكم ده السبايروميتر بس زمان، ده سبايروميتر قديم شويه، بس خلينا نعرفه سريعا كده. قال لك دي الماوث بيس اهي، دي الحته اللي بتتحط في البق وبيتنفس من خلالها البيشنت. تمام، بيبقى سادد مناخيره لان احنا عايزين ايه، عايزين النفس كله يبقى طالع في الجهاز. طيب ودي حاجه اسمها فلوتنج درام كده محطوطه على ميه، فانا لما باخد نفس بشد دي لتحت، لما بطلع نفس بطلعها لفوق.
تمام، مربوطه بحبل، الحبل ده مربوط فيه سهم، السهم ده بيرسم لي على حاجه اسمها ريكوردنج درام. تمام، فانا لما باخد نفس فالفلوتنج درام ده ينزل تحت فيشد لي الحبل فيرفع السهم لفوق فيرسم خط لفوق. انا طلعت النفس فيقوم نازل السهم لتحت. تمام، فيرسم بقى هنا. بس ما علينا، يعني هو دلوقتي طبعا في اجهزه حديثه وحاجات احدث بايه كمبيوتر كلها يعني. طيب ده برضو السبيروميتر اهو قدامكم. طيب هنيجي بقى هنا للكلام المهم كله والمحاضره كلها في السلايد دي تقريبا، بس ان شاء الله برضو هنفهمها كده والدنيا تبقى بسيطه. اول حاجه لو الرسمه جت لكم دي اسمها ايه؟ دي اسمها الاستاتيك بالمونري فانكشن كير. تمام، مهمه جدا، هتجيلكوا هتقول لكم الدكتوره هتسالكم دي اسمها ايه. اسمها الاستاتيك بالمونري فانكشن كير او السبايروجرام. تمام. طيب هناخد ايه بقى على السبايروجرام دي؟ احنا عايزين نعرف ايه فيها. عايزين نعرف فيها كذا حاجه. احنا عندنا حاجات اسمها فوليوم وحاجات اسمها كاباسيتي، هناخدهم واحده واحده كده ونعرف كل حاجه فيهم. طيب هنبدا الاول بالنفس الطبيعي. في حاجه اسمها تايدال فوليوم. تمام، ده النفس الطبيعي اللي انا وانت دلوقتي واحنا قاعدين عاملين بناخده. احنا بناخد نفس ونطلع نفس، ناخد نفس ونطلع نفس في الوضع الطبيعي خالص. احنا لا بناخد جامد ولا بنطلع جامد، احنا بناخد النفس الطبيعي خالص. فده اسمه ايه؟ ده التايدال فوليوم، اللي هو النفس اللي انا باخده في الطبيعي. طيب لو هنقرا تعريفه كلهم مكتوبين في السلايدات الجايه، بس انا عايز اشرح لكم على الرسمه دي عشان اوضح لكم الدنيا اكتر. طيب التايدال فوليوم اللي هو ايه؟ قال لك هو عباره عن، بالراحه كده تمام، air breathe in and out of the lung in a signal normal quiet respiration. يبقى ايه؟ انا عندي في الدورة النفس الواحدة الطبيعية انا باخد نفس قد ايه وبطلع نفس قد ايه. تمام، بيبقوا قد ايه اللي هي التايدال فوليوم ده حجمه قد ايه؟ 500 مللي تقريبا. تمام، 500 مللي لتر. طيب ناخد ايه بعد كده؟ يبقى انا كده عرفنا الاولى اهو خلاص، ما ننساهاش بقى. التايدال فوليوم ده حجم الهواء اللي انا بتنفسه في الطبيعي في السايكل الطبيعيه. طيب لو انا بقى قررت اخد نفس عميق، انا عايز اخد اكبر نفس اقدر ادخله جوه رئتي، فهاخد كده. الحبه بقى اللي انا اخدتهم فوق النفس الطبيعي دول اسمهم ايه؟ اسمهم inspiratory reserve volume. تمام، يبقى inspiratory reserve volume ده الهواء يعني الحاجه الاحتياطيه اللي جوه الرئه اللي انا ممكن اخدها. يعني انا في الطبيعي ما باخدش النفس ده بس اقدر اخده. تمام، يبقى اسمه inspiratory reserve volume، الهواء الاحتياطي اللي موجود اللي انا اللي انا اقدر اخده. قال لك ان هو عباره عن ايه؟ عباره عن كميه الهواء اللي باخدها فوق النفس الطبيعي. تمام، نقرا كده تعريفه بالراحه. قال لك max volume of air that can be inspired forcefully. تمام، حطوا 50 خط كده على الكلمه دي. after the end of normal tidal inspiration. يبقى ايه بعد النورمال؟ انا ما بحسبش النورمال معاها، انا بعد النورمال اللي هم ال 500 باخد نفس عميق. يعني انا خدت النفس العادي بتاعي بعدين كملت بقى بنفس عميق. فالحبه اللي انا خدتهم زياده دول هم دول اسمهم انسبيراتوري ريزيرف فوليوم. تمام، النورمال بتاعه بيبقى كام؟ بيبقى حوالي 3000 مللي لتر. طيب انا زي ما عندي انسبيراتوري ريزيرف فوليوم لازم يبقى عندي اكسبيراتوري ريزيرف فوليوم. طب انتوا قولوا انتوا بقى عباره عن ايه تعريفه؟ فكروا كده مع نفسكم. هي بس المره دي هنعكسها تبقى في في الاكسبيريشن. انا خدت النفس الطبيعي بتاعي، عملت الاكسبيريشن الطبيعي بتاعي، بس لسه في هوا جوه الرئه موجود انا عايز اطلعه. طلعت النفس الطبيعي بعدين طلعت بقى بقوه كل النفس اللي جوه. الحبه اللي طلعتهم زياده دول اسمهم expiratory reserve volume. تمام. طيب ده بيبقى حجمه قد ايه تقريبا؟ الاكسبيراتوري ريزيرف فوليوم بيبقى حوالي 1100 مللي. تمام، خلينا نقرا كده التعريف بتاعه. قال لك هو additional volume of air that can be expelled out forcefully after normal tidal expiration. يبقى هي هما الهواء اللي بطلعه بعد اللي بطلعه في النار. طيب انا عندي بقى بعد ما طلعت الهواء ده انا الرئه بتاعتي مش هتفضل من الهواء. انا لو الرئه بتاعتي فضت من الهواء تماما هتطبق على بعض، هتلزق في بعض، هيحصل لها كولابس. تمام، فانا ما ينفعش، انا لازم عندي حبه هواء سبحان الله كده موجودين دايما. انا مهما حاولت اطلع الهواء اللي جوه رئتي هيفضل في حبه موجودين اسمهم
ريزيدوال فوليوم، دول الحبه اللي موجودين في الرئه دايما ما بيطلعوش، دول لو طلعوا يعملوا مشاكل، وليهم يعني ليهم فانكشنز كتير بس مش عليكم، الدكتوره ما قالتهاش فما علينا، يعني هو بس ايه، لو طلعوا هيحصل كولابس للرئه. فتمام كده معايا. يبقى احنا قلنا ايه؟ قلنا اول حاجه التايدال فوليوم. التايدال فوليوم ده الهواء اللي باخده في الدوره الطبيعيه من التنفس. انا حبيت بقى ايه بعد ما خدت النفس الطبيعي بتاعي، عايز اخد نفس اعمق، اجيب اخري بقى في النفس. النفس العميق بقى اللي خدته زياده ده اسمه ايه؟ انسبيراتوري ريزيرف فوليوم. طب العكس، انا طلعت الهواء الطبيعي في الدوره بتاعتي الطبيعيه وانا بتنفس طبيعي، عايز اطلع بقى اكتر، اللي طلعته اكتر اسمه اكسبيراتوري ريزيرف فوليوم. تمام اهو، خليكم معايا. طب بعد ما طلعت بقى اخري خالص كده، انا طلعت كل اللي اقدر عليه، هل الرئه فضت؟ لا، لازم يبقى في حبه هواء جوه الرئه برضه. اسمهم ايه بقى الحبه دول؟ اسمهم ريزيدوال فوليوم. تمام تمام. طب الريزيدوال فوليوم ده بيبقى ايه؟ بيبقى قد ايه؟ بيبقى 1200 مللي تقريبا. طيب احنا خلصنا كده ايه الفوليومز، هنبدا بقى في ايه؟ في الكباسيتي. الكباسيتي دي السعه. عندي حاجه اسمها الاول انسبيراتوري كاباسيتي، دي سعه الرئه انها ايه؟ تعمل انسبيريشن، يعني كميه الهواء اللي اقدر ادخله. انا عملت ايه؟ يعني برضو بالمنطق كده، انا مش عايزكم تحفظوا صم، وانا عايزكم تفهموا، انتوا هتجيبوها لوحدكم. انا عملت الاكسبيريشن العادي بتاعي في دوره التنفس الطبيعيه. تمام. ايه بقى كميه الهواء اللي اقدر اعمل لها انسبيريشن كلها؟ دي اسمها انسبيريشن كاباسيتي، الحجم اللي انا اقدر اعمل له انسبيريشن. تمام. يبقى انا بعد ما اخد اكسبيريشن بتاعت النورمال، الحجم بقى اللي هعمل له انسبيريشن هو ده الانسبيريشن كاباسيتي اهو. عباره عن ايه بقى؟ جدع، عباره عن التايدال فوليوم زائد الانسبيراتوري ريزيرف فوليوم. تمام تمام. يبقى نقرا برضو تعريفه. ماشي، نقرا تعريفه. maximal volume of air that is inspired after normal tidal expiration. اهو normal tidal expiration، انا عملت expiration هنا، نزلت لهنا. تمام. بعدين بقى ايه اللي اقدر اطلعه كله ده؟ تمام، هو ده بقى ايه؟ الانسبيراتوري كاباسيتي. طيب النورمال فاليو بتاعته ايه؟ انه هنجمع دي تايدال فوليوم مع الانسبيراتوري ريزيرف فوليوم، اللي هي ايه؟ التايدال فوليوم كانوا 500 ما تنسوش، والانسبيراتوري ريزيرف فوليوم كانوا 3000، يبقى الانسبيراتوري كاباسيتي 3000 ونص. تمام. عندي بعد كده ايه؟ هو طبعا في اكسبيراتوري كاباسيتي برضه بس الدكتوره مش حطها يعني، فخلاص مش هنتطرق ليها. تمام. طيب في حاجه اسمها عندي الفيتال كاباسيتي. الفيتال كاباسيتي دي اللي هي الكباسيتي الحيويه بتاعتي، اللي هو كل اللي انا اقدر بقى اتمرجح فيه، كل الهواء اللي انا اقدر اطلعه وادخله. فانا بحسبه ايه؟ بعمل اقصى اكسبيريشن فورسفول. تمام. وبعدين اخد اقصى انسبيريشن اقدر اعملها، فده كميه الهواء اللي انا اقدر العب يعني المساحه بتاعتي كده، اللي ايه؟ الحيويه بتاعتي اللي انا اقدر اعملها. فايه؟ باخد فورس اكسبيريشن، كميه بقى الهواء اللي اقدر ادخلها بعد ما عملت الفورسفول اكسبيريشن دي، هي دي الفيتال كاباسيتي. ليه؟ تمام. طيب يبقى عباره عن ايه بقى؟ كل المساحه دي كده اللي هي كل حاجه ما عدا الريزيدوال فوليوم، لان احنا قلنا الريزيدوال فوليوم ده انا ماليش حكم عليه، انا ما اقدرش اطلعه، ده الحبه اللي موجودين في الرئه بتاعتي كده كده. تمام. فهيبقى عباره عن ايه الفيتال كاباسيتي؟ هيبقى عباره عن الاكسبيراتوري ريزيرف فوليوم زائد الفيتال فوليوم زائد قصدي التايدال فوليوم معلش، زائد الانسبيراتوري ريزيرف فوليوم. طيب اللي هما قد ايه برضو؟ عايزين نعرف الرقم. احنا قلنا التايدال فوليوم حفظناه خلاص 500. تمام. الانسبيراتوري ريزيرف فوليوم المفروض حفظناه 3000. طب الاكسبيراتوري ريزيرف فوليوم عايزين نحفظه بقى برضو كويس، عبارة عن 1100، يبقى المجموع كام؟ 4600 مللي. تمام تمام. هنخش بعد كده عن ايه؟ هنخش بعد كده على الفانكشن ريزيدوال كاباسيتي. طيب هو عبارة عن ايه؟ قال لك ده الهواء اللي بيتبقى في الرئة عندي بعد ما بعمل نورمال اكسبيريشن. تمام. اسمها فانكشن ريزيدوال كاباسيتي. يبقى دي كمية الهواء اللي بتفضل موجودة في الرئة بعد ما انا بعمل النورمال اكسبيريشن بتاعي. فانا عملت النورمال اكسبيريشن اهو، نزلت لهنا. ايه اللي متبقي عندي؟ متبقي عندي الاكسبيراتوري ريزيرف فوليوم اللي هو اللي انا اقدر اطلعه، والريزيدوال فوليوم اللي ماليش حكم عليه. تمام. يبقى هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 1100 زائد 1200 يبقوا 2300. طيب اخر حاجه معانا توتال لانج كاباسيتي. توتال لانج كاباسيتي بقى كل حاجه من اسمها توتال لانج كاباسيتي، كل حاجه بعد ما اخد، هي عباره عن ايه؟ ان انا بعد ما اخد ديب انسبيريشن
احسب لي بقى الهواء اللي في رئتك ده كله. فانا المره دي ايه، المره دي هحسب معاه الريزيدوال فوليوم، ما تتلخبطش بينها وبين الفيتال كاباسيتي. الفيتال كاباسيتي من اسمها دي الكاباسيتي الحيويه، حيويه يعني انا بقدر ايه، بقدر اعملها، بقدر اطلع الهواء ده او اخد الهواء ده، الكميه اللي انا بقدر كده ايه العب فيها. لكن التوتال لانج كاباسيتي دي كميه الهواء اللي الرئه تقدر تستوعبها عموما. تمام، فانا باخد ديب انسبيريشن واشوف بقى انا كده عندي قد ايه في رئتي. قال لك هي ايه هتعرفها؟ volume of air present in the lung after deep breath. تمام، ان هو ايه maximal inspiration، باخد maximal inspiration واحسب. هو عباره عن ايه بقى؟ اجمع كل حاجه بقى، اجمع الانسبيراتوري ريزيرف فوليوم اللي هو كان 3000 مع التايدال فوليوم اللي هو 500 مع الاكسبيراتوري ريزيرف فوليوم اللي هو ايه، اللي هو 1200 مع الريزيدوار فوليوم. احسب كله بقى اللي هو كان 1200، احسب كله كده مع بعض هيطلع لك كام؟ هيطلع لك 5800 مللي. تمام. اتمنى نكون ايه يعني، اتمنى اكون قدرت اوصلها بشكل يعني تكونوا فهمتوه وحفظتوه معايا، عشان دي اهم حاجه في المحاضره، هي دي المحاضره كلها اصلا. طيب نكمل كده، ده نفس الكلام برضو بيتعاد اهو. دي بقى التعريفات مكتوبه. تمام، يعني انا مش عايز اعيدها بس عشان ما اطولش عليكم المحاضره، انتوا اقراوها تاني وحاولوا تذاكروها تاني واسمعوا الحته اللي انا شرحتها على الايه، على على الرسمه يعني تاني، وان شاء الله تكون ايه بسيطه بالنسبه لكم. تمام، هو ده الكلام بس مكتوب والتعريفات مكتوبه اهي بكل حاجه يعني. عايزين يعني ايه نحاول نحفظهم كده وما نتلخبطش فيهم ان شاء الله. طيب هنخش بقى بعد كده على ايه، على الدايناميك بالمونري فانكشن. احنا كل اللي كنا فيه ده الاستاتيك، لان احنا ما ربطناهوش بوقت. تمام، ده كله ايه ستاتيك، مفيش وقت معانا. هنخش بقى على ايه، على الدايناميك. ازاي بقى هنخلي الاستاتيك ده دايناميك؟ هي الدكتوره ايه اتكلمت عن حاجه معينه اللي هي الفورسد فيتال كاباسيتي. الفيتال كاباسيتي لو تفتكروا قلنا اللي هو ايه، اللي هو الكباسيتي الحيويه اللي انا بقدر اتحكم فيها، انا بقدر اطلعه او ادخله في الديب والانسبيريشن واكسبيريشن. تمام، الاثنين في الديب. طيب قال لك بقى ايه، قال لك the volume of air that can be expired by deep expiration as fast as، ودي حط تحتها مليون خط. as fast as يعني ايه؟ ارتبط عندي بوقت، انا عندي وقت. تمام، و as deep as possible after maximal and maximal or deep inspiration at a given unit of time. يعني ايه طيب الكلام ده؟ احنا مش فاهمين. يعني انا هاخد deep inspiration. تمام، بعد كده ايه، انا هطلعه بس عشان نعرف نتكلم، بعد كده ناخده تاني. ماشي، انا خدت الديب انسبيريشن. بعد كده انا هحاول اطلع الهواء اللي انا خدته ده كله بسرعه على قد ما اقدر. تمام، يعني انا خدت الديب انسبيريشن بسرعه، وبحسب بقى الوقت. طيب النورمال فاليو، قال لك في حاجه اسمها اف اي في 1 واف اي في 2 واف اي في 3. الارقام دي بتعبر عن الثواني، 1 دي الثانيه الاولى، 2 الثانيه الثانيه، 3 الثانيه الثالثه. قال لك اف اي في 1 دي ايه؟ volume of air expired forcibly at first second. تمام، يبقى انا دي كميه الهواء اللي هطلعها في الثانيه الاولى. احنا قلنا بقى بنحسب فخليناها كده دايناميك. طب قد ايه بقى اللي في الثانيه الاولى بيطلعوا دول في النورمال؟ بيطلع حوالي 83% من التوتال فيتال كاباسيتي. تمام، يبقى انا في الثانيه الاولى بخرج حوالي 83%. طب في الثانيه الثانيه ببقى خرجت حوالي 94%. طب في الثانيه الثالثه انا ببقى خرجت خلاص حوالي 97%. يعني انا خلاص جبت اخري. يعني بكده نقدر نقول ان في 3 ثواني هبقى خرجت كل الهواء اللي انا خدته تقريبا. تمام، بس لو سألكم في انهي ثانية، الاولى ولا الثانية ولا الثالثة، بخرج الكمية الاكبر، يعني الكمية الاكبر وقتها، يبقى ايه؟ يبقى في الثانية الاولى. في الثانية الاولى انا بخرج 83%، لكن في الثواني اللي بعدها بخرج بقى يطرحوا من بعض. تمام، لكن امتى ببقى خرجت كل الهواء تقريبا؟ في الثانية الثالثة بعد 3 ثواني يعني. طيب قال لك بقى يعني بتدل على ايه البتاعة دي، ولا انا بعمل الديناميك ده ليه، ولا ليه بوجع دماغي بالكلام ده؟ قال لك ان الاف اي في دي ممكن تبقى نورمال في بعض الديزيزز، بس بتبقى great diagnostic value at a decrease in obstructive lung disease. يبقى ايه؟ بتقل لو عندي obstructive. فاكرين لما انا قلت لكم ان الobstructive lung diseases دي معناها ان انا عندي الايروي حصل فيها obstruction او ضاقت، فانا مش عارف اخرج الهواء، انا الهواء محبوس عندي جوه الرئه. فاكرين لما قلت لكم كده؟ فانا مش عارف اخرج الهواء. فمعناها ايه؟ معناها ان انا لما هاجي اعمل الاختبار ده هلاقي في الثانيه الاولى عندي انا مطلعتش 83%، انا طلعت اقل من كده بكتير. فده دليل عندي ايه؟
دليل عندي ان انا عندي obstructive lung disease. عرفتوا بقى بنعمل الاختبار ليه؟ طيب ولو لقيته زاد، فاكرين برضو لما انا قلت لكم ان العكس الريستريكتيف لانج ديزيز بتبقى عندي المشكله في اني مش عارف اخد هواء كافي، وبل بالعكس كمان لما بعمل الاختبار ده بلاقيه بيطلع هواء بزياده، لان انا عندي الرئه كانها، عارفين في الريستريكتيف دي كأن الرئه حاجه ضغط عليها من جوه، حاجه في عصاها، فاهمين؟ فانا مش عارف اخد هواء كتير وبطلع الهواء بسرعه. فقال لك ايه بتنكريز في الريستريكتيف. انا باجي في الثانيه الاولى الاقي ما طلعش 83. طب امال ايه؟ طب تعالوا نشوف كده. قال لك في النورمال احنا قلنا 83 خلاص عرفناها. طب في الاوبستراكتيف بيبقى اقل من 50%، يعني هي يساوي او اقل، يعني سيبكم من يساوي دي، هي اقل كمان، اقل من 50%. فدي معناها انديكيشن ان انا عندي اوبستراكتيف لونج ديزيز. طيب لو لقيتها ايه في الثانيه الاولى انا طلعت اكتر من 90%، طلعت كتير، يعني طلعت تقريبا معظم الهواء، فيبقى ايه معناها ان انديكيشن ان انا عندي ريستريكتيف لونج ديزيز. احنا كده خلصنا. مش عايز اطول عليكم، مش عايز يعني اراجع تاني عشان ما بقاش طولت على الفاضي. ان شاء الله يعني اتمنى اكون فدتكم ولو بالقليل، وان شاء الله ربنا يوفقكم في امتحاناتكم. يعني ان شاء الله تشوفوا الفيديو اول ما ينزل ويبقى سهل عليكم ويسهل عليكم السكشن. وان شاء الله ربنا يوفقكم في امتحاناتكم. شدوا حيلكم واستعينوا بالله. حاولوا تملوا اوقات فراغكم كده بالقرآن بذكر الله عشان ربنا يطرح عليكم البركة في الوقت كده وفي المذاكرة. وبالتوفيق ان شاء الله يا دكاترة، وبإذن الله يعني تفرحوا بدرجاتكم كلكم.